اذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما شفتوا في العنوان، مواقع للدردشة والتعرف على ثقافات أخرى وتبادل اللغات مع أجانب. يعني عندنا أول موقع إن شاء الله اللي غادي نشوفوه هو أوميغل، موقع معروف أو talk to strangers، يعني كتحدث للناس غرباء. تقدر مثلا واحد القضية ما تنساوهاش هنايا بالنسبة les tags، ضروري تكتبوهم، فهمتي؟ كتكتبوا les tags هنايا مثلا USA، Morocco، تيك توك، الى اخره. هنايا كتقدر دير مثلا texte، تدوي مع الناس بالكتابة، او لا تقدر دير مثلا فيديو. نديرو هنا فيديو، كنوافقو على terms اللي كاينين وباننا فايتين 18 سنة، كنديرو confirmer. هنايا كطلع لينا الواجهة على هاد الشكل هذا. هادي مشات، عندنا ما نديرو. هو راه كيكون الاخوان ثقيل، داكشي علاش غنشوفو مواقع اخرى وفي نفس الوقت نشوفو تطبيقات. وما تنساوش في التعاليق دابا كتبوا لينا عافاكم، الا كنتو مثلا كتعرفوا مواقع اخرى او لا كتعرفوا des applications، تطبيقات اخرى، ما تنساوش تحطوهم لينا في التعاليق باش كلشي يستافد وتعم الفائدة على الجميع. اذا كيف ما شفتوا هذا هو الموقع ديال اوميغل، هو راه ثقيل شوية. نشوف واحد الموقع اخر اللي هو بحالو OMTV، هذا راه خفيف شوية، OMETV. اول موقع كيظهر لك هنا في جوجل كتورك عليه بحال ما هكا، كيديك directement الموقع. كندير هنايا démarrer، راه تا هو الا لاحظتو كاين هنايا جوجل بلاي ولا اب ستور، تقدر télécharger على شكل application. تا هو في نفس الشيء كندير مثلا démarrer. هنايا راه عندنا pays، les pays اللي كاينين، votre sexe، يعني انت واش ذكر او انثى. هنايا تقدر دير البلاد اللي بغيتي، كويت، موريتانيا، السودان. ها هو هذا فيه غير العرب مقارنة مع الموقع ديال اوميغل. اوميغل فيه العالم كامل. وكاينه واحد القضية تقدروا تقلبوا عليها الخوت، اللي هي تقدروا مثلا تبدلوا localisation ديالكم، كتبدلوها صافي كيطلع لك الناس اللي حداك في ديك ال région. حنا العرب ما عرفتش علاش دايرين معنا بحال ما هكا في هذا الموقع، مطلعيننا بعضياتنا. donc هذا هو الموقع، غادي نديرو démarrer بحال ما هكا. الا لاحظتي كيطلعوا لك غير العرب. ندوزو وفي الاخير غادي نشوفوا واحد الموقع احسن من هذا بزاف، اللي هو هنايا امارات. Yes، تحياتي، viva viva خويا. Yes viva عشير. مغربي، تحياتي ليك خويا. صافي هنا نديرو arrêter، نكتفيو بهذا القدر، غنمشيو directement للموقع الاخير اللي هو مونكي. الموقع راه كيظهر لكم على هذا الشكل هذا، شفتوه الخوت. كتقدر تلي في الاول كيطلعوا لك انا راه déjà ملي كتلي مثلا مع شي compte فيسبوك ولا جوجل ولا كذا، فهمتي. حتى هو راه كاين التطبيق ديالو في جوجل بلاي كيف ما شفتو. صافي وكدير start video chatting، هادو هما اللي عندك مكونيكتين، شفتي 68157 users online. صافي بغيتي دير group، global، duo، انا دايرها سولو هنايا. صافي وكدير start video chatting بحال ما هكا، كيطلع لك الواجهة على هذا الشكل هذا. بالنسبة مثلا شي واحد الا سبك ولا مثلا تنمر عليك ولا هانك، راه تقدر دير هاد البوليسي اللي كيبان لك هنايا تريبورتيه، فهمتي. ها هو بحال دابا هذا طلع لينا من مانيلا فيليبين، يعني هذا تا هو باش مزيان انك تقدر مثلا الدراري اللي باغيين يدبروا على راسهم، ولا مثلا البنات اللي باغيين يتعرفوا على ناس اخرين، مثلا اللي باغي يتبادل اللغة، اللي باغي كل واحد والهدف ديالو. donc هذا راه موقع تا هو زوين، وخفيف، احسن من داك موقع ديال اوميغل. جميع انحاء العالم، الهنود، امريكان، l'Europe كاملة، فهمتي. عاد العرب تا هما بطبيعة الحال ديالنا. وكيف ما قلت لكم الخوت، بالنسبة اللي كيعرف مواقع اخرى ما يبخلش علينا انه يشارك معنا هاد المواقع والتطبيقات هادو، يشاركوا معنا في التعاليق. وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم الفيديو لاخر لحظة، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش like و subscribe. تهلاو فراسكم. Peace.